منظمة الشهيد تسعى في توثيقها وفي سلسلة توثيقاتها لجمع المخطوطات التي بين أيدي الناس وإخوة الشهيد حاج نور والشهيد عبد الله حاج نور، كل من لديه علامة توثيق وإشارة توثيق ومخطوط أن يأتي إليه بمنظمة الشهيد حتى يتسنى لنا التوثيق بوجهه الأكمل. لكم التحية جميعا. وقبل أن يتحدث أمير الاستوائية ياسين محمد نور إلى الجميع، أنا أرجو من أخي قاسم أن يعفر هذه الساحة ويعطرها بجميل الإنشاد والألحان. من صار ريح الجنة أزاح للأستار، من صار لحن هواها، من حرك الغيثار، من أوحى همس الحور، أوحى همس الحور للبلبل الصباح، من مد ظل الدرح يا فارق الإصباح. السميع العليم من الشرك الأمريكان واليهود والماسونية والشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، نبي الرحمة والملحمة. الحضور الكريم في القاعة الأنيقة في الجامعة المتميزة، جامعة أفريقيا العالمية، هذا المنار الراكز في ترب السودان الملقي بظلاله على العالم أجمع، ومن بين وفي العالم أفريقيا. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. الشكر لكل الذين ساعدوا في قيام هذا الصرح العظيم الذي تخرج فيه كثر من أبناء أفريقيا وآسيا، عاشوا بيننا وتلقوا العلم في هذه المؤسسة الأكاديمية العلمية الرفيعة المستوى، وأصبحوا سفراء للإسلام وللدعوة وللسودان وأهله. جزا الله خير كل الذين أسهموا في إنشائها وفي تطورها وتوسعها، والذين انتموا إليها بكافة أشكال الانتماء، أساتذة وإداريين وعاملين وطلاب. والشكر لإخواننا في منظمة الشهيد الاتحادية والولايات، على رأسها ولاية الخرطوم العاصمة، وللذين تنادوا إلى هذا المنتدى الطيب المبارك، سأل الله سبحانه وتعالى أن يحقق كل مقاصده. هذا يوم من أيام الله الخالدات، بدأناه في الدفاع الشعبي، نشارك في احتفاء واحتفال بتخريج قوة متميزة في القتال الأعزل، والدفاع الشعبي يرفع تمامه لإخوانه في القوات المسلحة وأساتذته أنه قد بلغ الجاهزية القصوى للإيفاء بكافة الالتزامات المترتبة على أهل السودان في أن يكونوا عمقا استراتيجيا للقوات المسلحة يمدونها بالرجال والزاد والمال إن شاء الله. اليوم كان من المفترض أن أراجع المركز الأفريقي الهولندي لعلاج طبيعي، وأعاني من الغضروف في الرقبة والظهر والركب، ولم أبلغ 60 بعد. فقلنا الليلة نضحي في العصر بالمشاركة في التخريج، وسررت
كما سر الكثيرون من الذين حضروا الاحتفال. ولما أراد المغادرة أخونا جعفر بنقى حمس لي قال لي يا أخي في منتدى بالتوصيف والتفصيل ده، وكنت قد عزمت على أن أراجع المركز الأفريقي عشان ما تفوتني جلسة العلاج الطبيعي اليوم. قال لي يا أخي غبر أقدامك في البرنامج ده إن شاء الله. صحيح أعاني آلاما حادة، ولكن منذ أن وطئت قدماي الدفاع الشعبي خفت الآلام وتراجعت حدتها، والآن أحس بعودتي شابا، ويكرم الله سبحانه وتعالى بالمشاركة في هذا المنتدى الفخيم. شكرا أخونا بنقى، شكرا أخونا بنقى كرار وجعفر، وشكرا للحضور الأنيق الكريم. جاء زائرا لإحدى مكاتب الإسناد المدني بين قوسين الدفاع الشعبي وقت فطور الصباح، لقى أخوانه بيجهزوا للفطور، قال له تفضل يا الشيخ. أظل من فوق النظارة، قال لهم اليوم الخميس ومشى، ما أظن تاني في زول فطر يعني. فأمسكوا من وكده حتى إفطار المساء. كنت أشارك في اجتماع يحضره أخونا حاج نور، وجوك صلاة العصر كتبت ورقة صغيرة مذكرا رئيس الاجتماع المنصة إنه صلاة العصر. فرئيس الاجتماع قرأ المذكرة وقال لهم يا أخوانا صلاة العصر. وضع أخونا حاج نور عايل لهم من فوق النظارة، فذاك فهم الرسالة ورفع الاجتماع. مشينا عدينا الصلاة يعني. في الأولى كانت الصيام، صيام الخميس، وفي الثانية كانت صلاة العصر ولوقتها، ومن صلى البردين استغفر الله العظيم. كنت في الاستوائية، وما أحلى الاستوائية وأعذبه اسما وإنسانا وجغرافيا. جوبا. في ذات مساء جاءنا الأخ أو الابن المسؤول عن الخلوة في الجامعة يرفع تقريره عن أداؤه في اليوم ذاك، ما عايزين نقول في الليلة ديك، في اليوم ذاك. قال الليلة جاءه أب رادف ولده في عجلة، ولما نزلوا من العجلة برز الصليب في الصدر. قال مسكته، قلت له الشافعي ده منزل وين؟ قال له في الخلوة بتاعكم دي. قال لي لكن الخلوة دي بتدرس القرآن الكريم، دين الإسلام، دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال له عارف. قال لي لكن ولدك ده حندرس القرآن وحيحفظ القرآن، وبعدين حيبقى مجاهد يلبس الميري ويجي يدق نيور في بلد بتاعكم ده. قال له عارف. فاستدرك الجنوبي كان قسيسا، شال الصليب ودخل وقفل الزرار. قال له هسه انت شايف حاجه؟ بصوا في حاجه؟ قال له هسه. قال له ما الصليب وانت دخلته؟ قال له لو ما زرار كان مفتوح انت كان صفت الصليب. انت ما عليك بي، انت عليك بولد بتاعي ده. زمان لو ابوك جاء قدم دعوه قران كريم واسلام ودعوه زي دي انا ما كنت لبست الصليب. انت ما عندك قضيه بي. انتوا في زمن ده احنا قبل ما شفنا نشوفه هسه. جيتوا تقدموا دعوه ودين. يا انا داير ولدي ده يتعلم دين وبعدين يطلع مجاهد، اما انا انت ما مسؤول مني. ثانك يو. وغادر بعجلته.
قبيل آخر سقوط لتوريت، قبيل الانفصال، تمردت كتيبة من قوات الصديق في داخل جوبا، والجيش كله كان قدام. أنا لحسن الحظ كان عندي مجاهدين جايين من الشمال، مجاهدين جمعناهم من المتحركات، يعني كان عنده قوة معتبرة. واليوم ذاك تحديدا كنا عايزين نعمل شغلين في الأمارة بتاعت المجاهدين. واحد، ننشئ مسجد، لأن الناس كانوا بيصلوا تحت الشجرة. كنا نفتقد للرمزية للدفاع الشعبي الذي تقوم على تحديد الهوية ونصرة الدعوة وإعلاء كلمة الله في الأرض. والثانية، كنا عايزين نفتح لنا باب لأمارة الدفاع الشعبي، لأنه الباب الموجود كان بيجي عن طريق في الناصية بتاعته قوة صديقة لكنها ممكن تتمرد، وندخل ببوابة القيادة بتاعت الدفاع الشعبي، ثم تدخل للدفاع الشعبي. فاستعنت على الله سبحانه وتعالى بمهندس مساحة مسيحي عشان يعمل لنا البوصلة للمسجد والبوابة للدفاع الشعبي. في الأثناء ده سمعنا طقطقة بتاعت رصاص. أنا حسبتها شغل بتاع متمردين خفيف. بعد شوية دورت الأسلحة المتوسطة، بعد شوية دورت الثقيلة، وقلت للمهندس الملكي ده، قلت له اوعى يحرسوك أخواننا ديل. وشلت قوتي ومشيت لغاية المنطقة العسكرية الاستوائية. كان قائدها وقتها سعادة اللواء مهندس ركن مصطفى عبيد، رئيس الأركان المشتركة السابق. وأديناه القوة ودقينا النور ده لمن آمنوا ذاته. قتلوا مننا 27 مواطن جلهم من تجار البلد. دقيناهم وعدنا الأمن والأمان والسيطرة على البلد. وقبيل مغيب الشمس هبطت طائرة القائد، وكان جاي من توريت. فانتظرت في المطار، قال لي بلدي فيها شنو؟ قلت له ساعاتك تمرد القوة من النور ديل وأخرسناهم من الأبد والحمد لله رب العالمين. قال لي يا أخونا ياسين، إذا ما جبت أخوانك اللي بيفقعوا الدبابات دي أنا وإنت نستشهد في جوبا دي. اسمعوا الكلام ده كويس. إذا ما جبت أخوانك اللي بيفقعوا الدبابات أنا وإنت نستشهد في جوبا. استأذنت في اليوم التالي طائرته عشان أمشي لأخواني في توريت. وكان الأصل إنه أنا أودع في زيارتي لجوبا، إني أودع أخواني في كتيبة البرع الخاطف. كانوا ماشيين يفكوا حصار عن كبويت في شرق الاستوائية. ولما غادروا إلى توريت قلبي ضاق كني وتمشي على حق أخواني ديل. ومشيت وقعدنا وشفنا الأوضاع في توريت، ونورنا بها أخونا سعادة العميد عبد المنعم الطاهر. وقال لي لازم تخاطب القوة دي. قلت له أنا خاطبتها في جوبا، والبيجي هنا ما يحتاج لمخاطبة. نحن نخاطب نفسنا أو نخاطب القاعدين الرامين ورا. لكن ما يحتاج. قال لي لا، رغم انك امير المجاهدين لكن هنا واقع تحت قيادتي، خاطبهم. خاطبت اخواني ديل، قلت له انا برضو